السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بالسادة المشاهدين والمتابعين في كل مكان، من هنا من قناة أخوكم في الكرة مع صبري. إن شاء الله النهاردة أولى حلقاتي في قناتي الجديدة. هنتكلم إن شاء الله مع بعض في القناة عن كل ما يخص كرة القدم المحلية والعالمية. هنتناقش مع بعض في مباريات الدوري وأهم وأبرز الأحداث في الكرة المصرية، وهنتكلم مع بعض برضو في الكرة العالمية. إن شاء الله القناة محتواها هنتكلم في كرة القدم بس، في كل ما يخص الكرة. هنتناول الشق التحليلي مع أصدقائي أبرز نجوم التحليل إن شاء الله، وهنتناول برضو الأخبار، أهم الأخبار اللي بتخص الأندية المصرية وكرة القدم المصرية عموما، والأخبار العالمية. وطبعا انا مستني دعمكم ومستني من حضراتكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يصلك كل جديد في القناة. طبعا الحدث الابرز والاهم هو متابعتنا دلوقتي لكأس العالم، وطبعا بالاخص متابعتنا للفريق العربي الوحيد اللي طبعا شرف الكرة العربية كلها، منتخب المغرب الشقيق. وبنتمنى له يا رب ان هو يستمر في التفوق ويظهر بمستوى احسن، وطبعا ينتقل للادوار اللي بعد كده. طبعا العالم العربي كله متوحد خلف منتخب المغرب، وبنشجعه وبندعمه. طبعا وبرضه نحب ننوه ان المنتخب المغرب تصدر المجموعه بتاعته، والاول مره في التاريخ منتخب عربي يتصدر مجموعه في كاس العالم، ودي حاجه مش بتحصل كتير. ويا رب ان شاء الله في السنين القادمه تكون دافعه قويه للمنتخبات العربيه انها تظهر بمستوى يشرف الكره العربيه. طبعا انا مش عايز اطول على حضراتكم. النهارده اولى حلقاتي معاكم، وحبيت ان انا انوه عن فكره القناه وفكره ان احنا هنتكلم في ايه. وان شاء الله استنوني في الحلقات القادمه باذن الله، هنتكلم في كل ما يخص الكره زي ما قلت لكم، وهستنى دعمكم واشتراككم في القناه، وزي ما قلت لكم الضغط على زر الجرس عشان يصلك كل جديد عن القناه. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.